فكرة المشروع أو فكرة البراد بتبلش من عنا من هون، يوجوالي بس الزبون يحكينا يا بيكون في عنده خريطة يا إما بدنا نبعت حدا نحن يعمل سايت فيزيت حتى يرسم الخريطة ويرسم اللاي أوت لهذا المشروع. بيتقسم المشروع بالتنسيق مع الزبون لحتى نشوف شو المنتج اللي عم نحطه بقلب هيدي البراد، نحكي بالتفاصيل التانية وين بدنا نحط المجموعات، الأحجام اللي بده إياها، التفاصيل التقنية المرتبطة فيها للمجموعات، كومبرسورات، evaporators، condensing units، سحب الكهرباء تبع المجموعات لحتى يقدر يأمن هذا الشيء للمشروع، احجام البواب اللي لازم تركب بقلب هذا المشروع، كيف بده يصير في عندك فوتي وتدخلي على البروجي، ساس اريا، كثير من التفاصيل صراحه، يعني هي ما بتخلص مثل ما بيقولوا بسكريبت واحد. بدك نتيجه؟ بلش بالدراسه، بلش مع الشيمه.